صباح الخير على كل اخواتي واصحابي اللي متابعينا على قناتنا على اليوتيوب. طبعا يا جماعه انت لما بتيجي تعمر اذا كان فوق او فوق وتحت لازم تشوف ديسك الدبرياج فيه ايه وتعمله. طبعا الحله دي هنغيرها، هقول لك ازاي دلوقتي. وده هنرميه خالص، هنجيب واحد غيره، ده هيتغير اصلا، يعني ده كده ملوش اي لازمه. الشغل هنا هيبقى في دي. الترس ده حلو طبعا، السنون اللي فيه كلها حلوه، يعني هو المشرشر بتاعه كله حلو ما فيهوش اي حاجه. هنروح مطلعين ايه مثلا، هنروح جايين عاملين ايه، هنفك الثلاث برشامات دول، هطيرهم بالصاروخ من هنا كده واطلع الرق دوت وطقم السوست دوت واكمل لك الفيديو. طبعا يا جماعه احنا فورنا الثلاث برشامات اهمت ماشي، وطلعنا الرق بتاع الديسك وطلعنا الترس وجهزنا السوست بتاعته على التركيب. اعرفوا عشان لما تيجي تركب الحله بتاعتك تبقى عارف ليها عدله من هنا اهيت. هتشوف دلوقتي طريقه التركيب بالظبط. بص كده دي ليها عدله، كل سوسته بتركب في مكانها يا جماعه، مفيش حاجه بتركب مكان التانيه. ركب الترس على الحله الجديده بتاعتك اللي هي ديت اهي، من غير مش مشرشره ولا فيها اي حاجه. دي الجديده هنكبسها، نحط الثلاث برشامات بتوعنا ونبدا نبرشم فيهم واحده واحده، بس ايه بالعقل كده عشان البرشام ده ما ينفعش يبقى عالي وما ينفعش يبقى واطي. هخلص برضه واوريك الكلام ماشي ازاي. طبعا هنحط العده البسيطه بتاعتنا ديت ونبدا ندق بالعقل كده. اول برشامه يا جماعه بنثبتها بس وبعد كده ندق عليها. ثبتنا دي كمان، هنثبت التانيه نبدا ندق عليها برضو بالعقل كده. نبرطشهم بقى ايه عشان المستوى يبقى مظبوط. طبعا البرشام ده ما ينفعش يبقى عالي وما ينفعش يبقى واطي، لازم يبقى بالظبط كأنك مغير الديسك جديد عشان ما تحسش بفرق. طبعا كده خلصنا البرشام يا جماعه والحله ركبت في مكانها، وادي النص ديسك كده بقى معانا. الديسك بتاعنا جديد اهوت، ولا احتاجنا مخرطه ولا احتاجنا اي حاجه. ادي الديسك اللي كان قديم من شويه، كانت الحله مشرشره ومضعضه، وادي نص الديسك اللي كان فيه ورق الدبرياج بينحر وبيعمل رعشه وشغلته منيله يعني. بس الحمد لله ظبطناه اهو تمام التمام، ومش محتاجين لا مخرطه ولا محتاجين اي حاجه. ادي الديسك قدامك اهو اتعمل يدوي قدامك. ولو عجبك الفيديو اشترك في القناه بتاعتنا واضغط لايك. عايز شير عشان كل اصحابك اللي عايز يتعلم. واحلى مسا عليكم.